السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء. وزوينة عزم منها الله يا ودايا دايا دايا يا من قداوة، وادخلوا البرد يا بالمكاهل وقالوا عداوة. يا ودايا دايا دايا يا من قداوة، وتنفرج يا بالبنادر فيهم يفداوة. وعبد الرحمن ونرجاك يا حنينة وحيد، واقول له خليني ما نخلي تقليد، وحقا القبيل في هذا الموج ونزيد، وباركت الوالدة والوالد، وهذا ولد حمدة ولد عمي سعيد، وسير حتى طابو عبانا الوليد، وتافت ولقى نعرفو شنديد، وكلينا طعام جديد، وجوج البنيتات وحتى الوليد، وما زال غالص عربي جا الحنين الوحيد، وعارف انا القطوطه ديال المفيد، وهما والرقابيين وولاد احمد بن جلالي غنقدم من زيد، والله يحفظ ليها الناس الوليد. واقول لي يا ولد عمي سعيد، وتهلا في بنت الحاج عبد الرحمن، وقال لك عبد الرحمن بالخبيرات هذه مازال في دارك تفيد، وبجاه الحنين الوحيد، ولا غيري على ولاد شويخ والرجله ديال المفيد، واقول له وكيجوج البنيته وماشي الوليد، وهو نور الدين الشديد والعائلة ديال المفيد. واقول لي يا بالحاج وانت ولاد مولاي الجيلاني، واللي قال شي هضره مخليه في الكلام شي شوية شديد، وخصني انا في القبيل الى غديروا الهريد والفراجه ديال المفيد. واقول له شوف شحال الجمهور ونور الدين على القريب وحتى البعيد، واللي كتسرد له السدعه كيزيد، والله يحفظ لي ولاد بالعشيام، وتا هما الرجله ديال المفيد. ولا غير الميلود قول له الله يرحم ذاك الوالد الخميره ديالك تفيض، ويا ودي يا ولاد بالعشيام، وهادو خوالك سعيد والرجله ديال المفيد، وعن القراعه والرقابيين كلينا طعامهم لذيذ، وهما ولاد احمد ديال المفيد، والرميله غنقدم نزيد، ومع وداد غنحيدو النكيد، وعقبال ليلة نبيل وولد سامي شديد، تا ولاد شارف الرجله ديال المفيد، واحفظهم يا حنينه وحيد. ولا اني قلت لك الراجل قبل ما يبردي الحديد، كيبدا محوس الدار عادا كيزيد، الله يحفظ لي سيد الرئيس، وشوي بينيتا هو بلا صنديد، وبغاو دير رجاله كيما الوليد والرجله ديال المفيد، وهما اولاد الهواريه اضمنهم يا حنينه وحيد، نوضا ولد عمي سعيد تا عبد الرحمن، وصيفطوا له البرقيه حتى هو يزيد، وسير للسواق يا الوليد، وهو البيع وشراب الرجله ديال المفيد، وهو ولد عمي سعيد واخا كنيتو القديم راتو جديدة وهدا يهدي ريفه وزوينه يكملها الله. سير القديم نوب عليا وسلم عليهم، وكبروا ولادي وبغيت نتبقى الله يهنيهم. وودي ونور الدين وشويخ هو اللي عرضني، وعبد الرحمن يا القديم انا جيت للبلاد نغني، ولد مولاي جيلاني تا والشهود غير صحفني، واشوف الكلام من عبد الرحمن وعبد الرحمن كيعجبني، والهضره ديالك كطيح جني. شوف راه كي كيدير تقول اش درنا. واقول لي يا بن علال وتنت كلامك راه عجبني، والحمد لله رقابي. الجزائريين، وهادو هما أولاد بلادي. وقلت لك كلامة عبد الرحمن، وهو عبد الرحمن ولد حمان راه عجبني، وخليني مع أولاد البلاد جيت نغني. وقل لي يا بن علال وتا بن علال هات، وتعلموا عند عبد الرحمن القديم يغني، كانوا كل شيء قياد ديال مخازني. وسعيدة ولد الحسين وما تبقاش في البلاد تغني، وعارفك انا وفق ابو عبان وجهاد التول، وكان عجبك وكتعجبني، ولا إني وخليني في رقابيين الى غالبين سني، وعند بني عمي راه جيت نغني. والله يحفظ لي ولاد القرد والحبيب ديال عزيز، وهو ولده في الساعة ديال الضيق شايفكني، وزيد معاهم الحبيب الحماني الكنياد هذا ديرها في القرني. وهادو هما الرقابيين وياك شغل ديالهم راه عجبني. ونوضاس يا يونس يا ولد خيي سعيد، وانت والحبيب ابراهيم في الساعة ديال الضيق شايفكني، ومني جيت عند ولاد شويخ نغني، وخليني في البلاد وبري بشي جيت سيادي نبني. وقول لي يا ابراهيم وهذا الطليب ديال نسيبك هوا سهلي غنني، عاود مولاي جلالي غير سعفني، جبتك مطاب وعبال تعاوني، وقلت لا يا سلوقي عليك نوني، ساعة صدق غبرة وش هوا عطني يا.